Hello les amis, مرحبا بكم معايا في الكوزينه. صراحه ما عرفتش فريمون عرفتش كيفاش ندير نبدا هاد لا فيديو هادي. اون بليس كنبدا حتى الرابعه نقاول الفطور عندي هاك ما يطيب غا يسيت فيها فيد مي اليوم قلت والو خصني ندخلكم معايا الكوزينه حيت اليوم غادي نفطر برا غادي نفطر عند مي كوزين وداروا لي التحدي قالوا لي انه هايله انت غطيبي لنا الفطور دونك البحثتني حداكا خرجت تقديت جاي في اون ليست قلت شنو غنطيب شنو غنطيب وسيرتو راكم طلبتوني بزاف في انستغرام باش ما غندير لكم الشهيوات اللي غنبقى ندير في رمضان ديكو فوالا اليوم فيديو شهيوات غادي نوريكم كاع داكشي غادي ندير في الكوزينه. بون الا جات هاد لا فيديو طويله بزاف حيت عندي 4 ريسيت افير الا جات طويله بزاف فاش غادي نقسمها لكم في المونتاج باش تخرج دو فيديو ابار انتير. دونك فوالا جيسبر لا فيديو تعجبكم جيسبر تحداكم معايا الا مشيتو حتى عاودتو لي ميم ريسيت اللي درت ما تنساوش تصوروهم لي وتصيفطوهم لي في انستغرام انايا فريمون سا مي فرا ايبر بليزير نجيبكم دخلتو حتى نتوما معايا الكوزينه وعاودتو لي ريسيت اللي انايا جو في. دونك فوالا سي بارتي ليتس جو. اول ريسيت غادي نديرو ان que Annie j'appelle un cake salé. Maman elle n'aime pas que j'appelle ça un cake salé. Elle me dit ouais ce n'est pas un cake ما تخماش un cake c'est banal. هي elle appelle ça une brioche salée اللي كتكون فاصون با الاي. دونك غادي نديروها اليوم اونصون غندير لكم دابا المقادير اللي غيخصكم. بون جيسبر غادي يكون كيبان لكم مزيان. الوغ اون بروميير ليو il nous faut ما حنا غادي نديرو اون بريوش اللي هي كبيره الا كنتو غير دو في الدار ولا غير بوحدكم ديروا نص تاع لا ريسيت. دونك هنا عندنا 380 غرام on dirait choumicha 380 غرام ديال طحين ديال لا فارين. عندنا شويه تاع لو بيرسيل عندنا السكر عندنا شحال هنايا 30 غرام ديال الزبده عندنا بيضه عندنا خميره ديال الزر غناخذوا منها ان ساشي عندنا لاي الثومه وعندنا الحليب و الفرامج خديت انا هذا تاع بريزيدون ديال الطروفه وخديت فروماج احمر اللي ابري غادي نجي نحك. دونك فوالا هادو هما المقادير اللي غيخصكم بوغ هاد لا ريسيت. نسيت ما نقول لكم بلي غيخصكم اوسي لو سيل اي لو بوافر بوغ ابري. دونك باش غادي نبداو ناخذ دابا ان سالادي غنديرو فيه الطحين ديالنا اوب غنديرو البيضه هاد الزبده هادي غادي نمشي نديرها ندوب ليجيرمون في الميكرو اوند. ناخذ ان بوتي بول بحال هكا غادي نجي ندير الخميره ديالي ان ساشي. سمحوا لي الا كتسمعوا الصداع ديال الميكرو اوند. دونك نكب الخميره ديالي هنايا ونجي نديلويها ب 10 سنتيلتر دو لي وغادي نجي ان فيت فيو كم شايل الحال غادي نجي نسخن شويه الحليب فريمون غير ندفيه باش تخمر ليا لاباط دغيا. شفتوا هادشي نخلطو مزيان ونديرو هنايا صافي. هادشي اللي عندنا دابا غادي نجي ناخذ ما ماريز اللي هي هادي وغادي نجي نحرك لو تو. دونك هانتوما كيما كتشوفوا مصباح انا كنجمعها بلا ماريز تاع تكورات ليا. دونك غادي نخليها هنايا غادي نغطيها بابي فيلم حتى تنفخ اون فيت تخمر تو سامبلومون. ودابا غادي ندوزو للحشوه ديالها كيفاش ان فيت كتعطينا داك المذاق بالاي. دونك فوالا الوغ دابا الحشوه الوغ سكي فو كيما قلنا دابا في هذه 25 غرام دو بير. دونك غنمشي ندير 25 غرام دو بير يدوز سكوم لو بيرسيل سكوم الثومه محكوكه. انا غادي ناخذ فريمون اني ميزانيه ونبقى نحك في الثومه. انا فريمون كيعجبني داكشي زعما المذاق ديال الثومه حاضر. الوغ غادي نديرو الزبده بلوس لاي بلوس لو بيرسيل بلوس شويه تاع الملح والبصل وباقي الزبده. دابا غادي نجي نكبها هنايا داكور كتكون سخونه. دابا غادي نجي نزيد ليها شويه تاع لو بيرسيل فريمون عينكم ميزانكم فوالا وغادي نجي نحك الثومه. دونك فوالا هاي الخلطه كيفاش كتجي. دابا غادي ناخذ هكا فريشه صغيره وغادي نجي نخلط كلشي بحال هكا. الوغ درت تقريبا ليكيفالون ديال 5 تاع الدروسه ديال الثومه خديت 4 كبار دونك تقريبا 5 عاديين. فوالا دابا ها هي لاباط ديالنا خمرات. غادي نجيو نديرو شويه تاع الطحين في يدينا وغادي نجيو نحاولوا نجمعوا لاباط اوب باش تولي مزيانه. لا تعاودوا تعجنوها واحد شويه بيديكم. واخا انا راه الصراحه ما خمراتليش مزيان باسكو ما كانش عندي اسي دو طون. مي نتوما بحال دابا باغ اكزومبل ديروها لاباط الصباح
خليوها تخمر طول لا جورني تاع من واحد الساعه قبل من الفطور، وعاد ديروها هادشي اللي كنوريكم دابا، وعاد ديروها طيب سي تري ميور. دونك هاهي لاباط ديالي جمعتها هكا مكوره. دابا غادي نجي جو في ليطالي اون فورم دو ريكتونغل. فوالا هاهي لاباط ديالنا كيفاش دايره. غادي نجيو ناخذ الحشوه وغادي نجيو نيطاليو هادشي هكذا، وغادي نجيو نجمعو اون فيت هاد لاباط هادي بحال هكا كيما درنا قبيله. دابا غادي نجيو ناخذ الفرomاج ديالنا بريزيدون، ناخذو هكا كلكو طرونش ونستفهم هنايا. فوالا سكو اكزاكتومون سا. دابا غادي نجيو نقطعو دي بول بحال هكا، نجيو فهاد العرض هذا تقريبا ديال هكا. خذوا موس لي يكون ماضي، هانتوما شوفوا الداخل ديالو كي تيجي. فوالا ونجيو نستفهم في المول ديالنا. الزبده هنايا غادي نجيو نشوف على لو بوري باش ما تلصقلياش العجينه. فوالا وندخلهم للفران. دابا غادي نتسناو لاباط تخمر وابخي نوريكم طريقه التقديم وكيفاش كنديروا ديك الحشوه اللي وريتكم. غادي ندوزو لا دوزيام ريسيت كي اي اكستريمومون فاسيل فوز الي فوار واللي كتجي لذيذه وغزاله. دونك بور هاد لا دوزيام ريسيت خاصكم دو لا بات فيتي، خاصكم بيرسيل، توما، فرomاج رابي، جبلي و شاركوتري. انا خديت هنايا 200 غرام من كويس دو داند فومي. دونك خديت ان بول درت فيه داك الجبلي وخلطته مع دراس تاع الثومه محكوكين، وبيان سور الثومه ولا غو ديالكم. غادي نجي دابا ناخذ البيرسيل وغندير منه شويه باش يطلق لينا المذاق. وبيان سور هاد الحشوه هادي راه فريمون تقدروا، انا شي مرات كنعمر بها الخبيزات، كندير بها بحال دي بيتزا جور دي كيش وداكشي، كتجي رائعه سورتو في الخبيزات تجي فريمون زوينه بزاف. دونك فوالا نخلطو كلشي. من بعد غادي نزيد الشاركوتري اوب وغادي نزيد شويه ديال الفرomاج بور البنه. هاي الحشوه ديالنا وجدات. دابا غادي نجي نيطالي لا بات فيتي ديالي. بون غادي نجي ندلك دابا لا بات فيتي، نحيدو الكمام الجلايل، وانا زعما نديرو الزاز. الا درتوها غليظه غادي تجي مدقسه، ما غاديش كاع تجي زوينه. شوفوا فوالا خدموها مزيان بات فيتي. سي بون. دابا غادي نجي ناخذ الحشوه ديالي هذه وغادي نجي نيطاليها هنايا الوسط. ودابا ناخذ شويه ديال الفرماج احمر وندردرو هكا. دونك كتشدو هذه وكتبقاو تلويو، كتلويو بحال هكا هكا. حتى كتوصلوا للنص وكتحبسوا. فوالا ونجمعوهم بحال هكا. ودابا نجي نقطع لي بور. دابا غادي نجيو نقطعو نو بيتي بالمي، ني ترو بيتي ني ترو غران. الوغ ها هو الشكل النهائي تاع لي بالمي. دابا غادي نخلط هنايا بيضه اون فيت باش ندهنهم باش يجيو حميمرين. الوغ هاد الطريقه هادي كل واحد شنو كيبغي يدير، شي كيدير الكاتشوب، شي كيدير الموطا، شي كيدير غير صفرة البيض. انا كندير صراحه بيضه. فوالا انايا جليزي كاملين دهنتهم بالبيض. غادي ندخلهم للفران وتسناو الاخر تاع لا فيديو باش تشوفوا الشكل النهائي ديال كلشي. لا troisième recette وراكم كتشوفوا لو شانتيي كدوز كنهضر معكم او فيغ ا ميزور. دوكو لا troisième recette اللي غادي نديرو هي دي تورتيا فاسون جبلي. الوغ تقريبا نفس الحشوه اللي درنا يلاه دابا، مي كنزيدو ليها كلكو بتي تروك هانتوما اللي تشوفوا معايا. الوغ بوغ هاد لا ريسيت هادي vous aurez besoin de pain tortilla بحال هكا، دو نفس الحشوه تاع قبيله هيا هنايا، دو فرomage râpé، هنايا طحين بالماء qui va nous servir de colle pour fermer les tortillas.
و دو فروماج بحال هكا وانا كناخذ ديما الشيدار تاع بريزيدون. دونك كناخذوا اون طورتيه بحال هكا كنقسموها على جوج. انا غادي نوريكم. اوب عطينا وحده. من بعد كناخذوا شويه ديال لافارس وكنحطوها هنا. ما تاخذوش بزاف سينو ما تسد لكم شويه بقى يخرج لكم داكشي من الجناب. ناخذ شويه تاع الفرomage شيدار وكنديرو من الفوق كوم سا. سي فو فولي لي غراتين انا هادو جوج لي غراتين با ما كندخلهمش للفران كناكلهم هكا باردين. مي زعما سي فو سويتي تقدروا تدخلوا من الفران كيتقرملوا كيجيو فريمون زوينين اوسي. دونك فوالا غادي ناخذوا شويه تاع الفرomage نحطوه هنا. اوب و غادي نسدو لا طورتيه بحال هكا وغادي تجيو ديروا هنايا شويه تاع الطحين بالماء وهنا شويه تاع الطحين بالماء باش تسد لكم تولي مزيان تبقى مزيان. بون دابا لا quatrième et toute dernière recette. Ou finalement j'ai décidé de regrouper les comme les recettes vidéo وحده. On va faire ensemble une sorte de pizza quiche revisitée à ma façon. غادي تعجبكم. La recette اللي درت لكم دابا c'est vraiment une recette hyper healthy. Il y a du fromage frais, il y a des trucs qui sont pas très gras. Donc voilà, idéal pour Ramadan. D'abord on va donner un truc un peu plus gras quand même, un peu quelque chose de شويه هكا consistante. وهاد la recette تاعي je suis sûre غادي تعجبكم. بقاو معايا شوفوا المقادير. Alors, شنو خاصكم d'abord des fonds de tarte ولا des fonds de quiche هكا يكونوا سالي. انا خديتهم من المرجان ب 14 درهم هاو لو بري. De la charcuterie هنا خديت 100 غرام وقطعتها. سي de la cuisse de dinde fumée بالبوافر. دي شامبينيون من الاحسن يكونوا شامبينيون فري ولكن فاش مشيت تقريت ما لقيتهم باش يكون خديت هاد الشامبينيون هذا. fromage هكا دو شيدار بحال قبيله. du fromage râpé و دو لا بيشاميل. دونك هنا حطيت لي فون دو طارت هنايا وردوا البال هادو ديال المرجان مالوغوزمون لقيت بزاف منهم مهرسين. جاب لا سرا با تري نومبرو في الفطور كان خاصني حتى دابا عاد نخرج حتى نتجارى نمشي للمرجان. دونك فوالا ها لي فون دو طارت. دابا غادي ناخذ ما بيشاميل ها هي هنايا غادي نخلط ليها لا شاركوتري. ولا بيشاميل ما ديروهاش جاريه بزاف ديروها قويس حاجه ماشي شويه باش تجيكم مزيانه. وغادي نمشي نشلل لي شامبينيون نقطعهم طريفات. ها هو شامبينيون مغسول كنت غادي نقطعو لكن فينالمون جاني طروفه صغار قدهم قد شاركوتري. دونك غادي ندير كلشي هنايا وغادي نحرك لو تو ونخلطو لو تو هكا. فوالا دونك هانتوما كيما كتشوفوا كاين فريمون واحد الحشوه غزاله. دابا غادي ناتاكيو لي فون دو كيش. الوغ انايا ندير لكم واحد الطريقه باش كيجيو فريمون لذاذين بزاف. كناخذ لو شيدار ما كنديروش من الفوق كنديرو بعدا من التحت. كندير اون بيتيت كوش دو فرomage نتوما اللي تشوفوا معايا. كندير بعدا اون بيتيت كوش هكا دو فرomage من التحت. واخا مالوغوزمون هاد لي فون والله الا صراحه تصيدت فيهم كنبغيهم انا يكونوا شويه غارقين باش زعما تجي داكشي مزيان. صراحه هادو جاوني فريمون ما غارقين والو. وابخي بيان ايفيدامون فاش كنعمرهم راه كندخلهم للفران واحد شويه دغراتيناو. هادي راه كتكون بري كويت واحد 5 ولا 6 مينوت بحال هكا. اوب والله الا كتجيني فشيش كندير لكم فيديو على الطياب عمري درتها. بون غادي نهز اون بتيت كويير الحشوه ونحطها هكا. فوالا مديروش بزاف سينو غادي تبقى تفيض لكم سورتو. المهم فاش يكونوا بيان سور غارقين اكلاتيفو. كي دابا فيك انا هادو تيولي ما غارقين كاع دونك ندير غير شويه باش ما يفيضوليش. اي فوالا دابا غادي نديرو لهم شويه تاع الفرomage احمر ما نديروش بزاف بحال هكا باش فاش ندخلوهم في الفران يتغراتيناو لينا مزيان ويعطيو منظر زوين في الحطه. باسكو راه كيما كنقولوا راه اللي كتاكل حنا في رمضان والله ما كناكلو. المهم خصني نزيد نحك مي بون فوالا انا غادي ندخلهم في الفران ونتلاقاو دابا بور فوا لو ريزولطا ديال كاع لي غوسيت. J'espère que vous beaucoup. J'espère que تعاودوهم. J'espère يكونوا شكم صعب. صراحه j'ai vraiment essayé de vous montrer انا شنو كندير باسكو انا صراحه ما عنديش مع لي روسيت ترو كومبليكي خصهم بزاف المقادير. سورتو انا فاش كنت عايشه بوحدي راكم كتعرفوا لو بيدجي كيكون سيري كوميم في التقدير اكسترا. دونك فوالا جيسبر هاد لي روسيت تكون عجبوكم. جيسبر هاد لا فيديو تكون عجبتكم. اذا فريمون انا درت على تماره باش نغروبي لكم كاد روسيت راني من قبل وانا في الكوزينه بقيت نص ساعه الفطور خصني عاد نهز كلشي نمشي عند البنات.
مي فوالا جيسبر تكون عجبتكم. الا عجبتكم ما تنساوش تشجعوني، تخليو لي لي لايك ديالكم وقولوا لي في الكومنتير واش مازال تبغيو دوط فيديو بحال هكا. جو بونس با que مازال غادي نغروبي 4 recettes, mais je pense غنبقى ندير لكم 2 في chaque vidéo. Je vais essayer de faire une salée, une sucrée, mais voilà, j'espère que la vidéo تكون عجبتكم. عاودتها 100 مرة, mais je suis vraiment fière de moi حيت درتها. Donc voilà, لايك كومنت وشاركوا القناه لاول مره طيحوا على الفيديو ديالي، ومازال ما شاركتوش فيها هذيك جو فيت ديزنورمي بيزو، ونتلاقاو غدا ان شاء الله بور نوفيل فيديو هنا sur la chaîne. Gros bisous, bye.